ربي ان شاء الله يحلوا البيبان، نطلبوا ربي ان شاء الله يحلوا البيبان. CRB غادي ديما في قلبي يا CRB. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا واسمي العمري طارق، نسكن في سيدي محمد و supporter CRB. نوجه هذا ال message لبوتفليقة، يا ملك الدولة، يا ملك الدولة، شحال تحب دير فينا، تحب تهبلنا، تحب تخرجنا من عقلنا. البلاد راهي عندها عام ونص من اللي تحرقت، وحنا كشباب جزائريين ما شفنا والو، ما تبدل علينا والو، كيما العام اللي فات، كيما هذا العام، كيما هذا العام، كيما العام الجاي. واش درت لنا؟ واش درت لنا؟ واش بنيت لنا؟ بنيت 30 حبس. هاو الملك تاع المروك بنى له musée تاع رونو، بنيت لنا حبس قليعه، مرحبا بروحك. وزيد يخرج وزير العدل، زيد يخرج وزير العدل يقول السجون الجزائرية لن تعاني بعد اليوم من الاكتظاظ. نتمنى لنا احنا الحبس، نتمنى لولادك الحبس. كيفاش النهار يسمى على الشعب وطالع دبر راسك، ومن بعد يقول لكم خدمونا، تقولوا انتم ما قريتوش. ماشي حنا ما قريناش، انتم اللي ما قريتوناش. حنايا بيكون بريء سيدي محمد كامل ما فيها centre formation، ما كاش وين تعلموا la plomberie، ما تعلموا la maçonnerie، la mécanique، électricité، الغاز، ما كاش وين تعلموا. بوتفليقه ما بنيت لنا والو، بنيت لنا غير الحباس. هاو اللي قسموهم les cadres تاع الجزائر، les génies كامل هملتهم وخرجوهم. ها مراد هنا هذاك اللي ingénieur في ال nucléaire، ادخل عليه ارهابي، ما على بالي لا بغا ماشي ارهابي، لا حب هو اللي كان يخطط العنتر صوفري باش يدير البومبات، وكامل على بالنا شكون كان يدير العمليات. بلا ما نقولوا تمر يعمر والجزائر فيها باطيمات، وبلا ما نقولوا تمر يعمر والجزائر فيها باطيمات. بوتفليقه ما قلنا لك والو، قلنا لك خدمة وسكنه. انا نطلبوا في الخدمة. حنايا ولاد محمد بلوزداد، يا الغربة يا الجهاد، ما عندنا ما نخسروا. حتى هتلر قال لك لا تتحدى انسان ليس لديه ما يخسر. انا ما عندي ما نخسر يا بوتفليقه. وراكم واحد المرة حركة كارطه تاع واحد الولاية بوخطب ما بالش وين جيتو قتلتوها. انا اللي حايب نموت، اقتلني وما تحكمنيش، كرهت حياتي. ربي اسكت، ربي مرة دخلها للنار. علاش؟ قطار ربطتها في الدار، ما طلقتها، ما خلاتها، ما وكلتها، ما خلاتها تروح. نتايا الخدمة ما تخدمنا، ال chômage ما تمدنا، والحرقه ما تخلينا نروح. يا اما انت démissionner، يا اما خلينا احنا الشباب تاع الجزائر ولاد بيكون، خلي الفلاك تروح، خلينا نروحوا. هاي ديك الجزائر والله غير اسمع تحكي على الفور، هاوليك الفور تاعك، هاو الفور، هاوليك الشرطية، هاوليك الشرطية، هاوليك الشرطية، هاوليك الشرطية، هاوليك ولاد بيكون. احنا ولاد بلوزداد، يا الغربة يا الجهاد، خلينا نروحوا يحصل فينا.